شكرا لك هيفا، تحية ليك، تحية لكل مستمعي ديوان FM. اكيد ان شاء الله الاشكال هذايا ما يتعاودش مرة اخرى. انت كنت تحكي معناتها على مستوى التصوير، اكيد امور تقنية. على كل الان 4:55 التصوير هنا، والاكيد البداية كما العاده كل مرة نختاروا لكم زوز كراهب. والاختيار اليوم يجي على الكرهبة C3. بالحسن، بالحسن، صباح النور. صباح النور. شنو احوالك بلحق؟ شنو احوالك بلحق؟ لاباس عليك؟ لاباس عليك؟ شنو الامور؟ شنو الامور؟ منين جيتنا خويا؟ من تونس. من تونس العاصمه. من تونس العاصمه. série نتاعها série نتاعها 200. donc قداش ماشي؟ ماشي 9000، موديل 2017. 6 سنين. 6 سنين تقريبا. 6 سنين. 6 سنين. 2017. حكينا على الكرهبة، كل شيء كل شيء. كل شيء كل شيء. خلينا نشوف الصوره. donc هيفا كان تبع لنا capot، خلينا نشوفوا حتى الموتور نتاعها. معناتها déjà ياخذوا الناس اكيد اللي يسمعوا فينا على اذاعة ديوان FM يجموا يدخلوا على الفيديو على صفحة اذاعة ديوان FM ويشوفوا الكرهبة هذه C3. donc اللي قال معناتها بالحسن série 200 مش من عام 2017. قداش نشوفوه هي؟ شوفوه. هاي فكان تبع في الصورة موجودة اكيد. اي. هذه الكرهبة ال C3، donc الكرهبة مزيانه برشا، هيفا برشا. كرهبة C3 مع بالحسن. بالحسن اقعد بحذايا. هذه الكرهبة الصورة موجودة هيفا على تظهر نظيفة هي، ما نعرفش انت منك ليها ضيفه بالحق. كيفاش هيفا؟ قلت لك في الصورة تظهر نظيفة كرهبة. نظيفه. نظيفة نظيفة برشا كرهبة C3. donc هذه هي série نتاعها 200. الصورة موجوده. بالحسن. بالحسن، كرهبة قلت من عام 2017، قداش ماشي؟ قلت لك 109000. 109000 مش برشا، 109000 تقريبا مقارنة معناتها بعمرها 6 سنين تقريبا ولا 7 سنين. donc 109000. صحيح. قداش عطاو؟ عطوني 25. 25، وانت شتال؟ طالب 30. 30. 30. 25. 25 و 30. به، معناتها كان شكون هكا يتبع فينا، يسمع فينا على صفحة ديوان FM، حتى معناتها نجموا فما négociation، معناتها تنجم معناتها فما حتى كان 28. كان شاري. كان شاري. كان شاري، اي بالطبيعة اكيد كان شاري. احنا نحكيو على شاري بالطبيعه، مش جينا شاري، احنا مش جينا. يعطيك الصحة خويا، ربي يجيب لك القسم. عايشك عايشك. الصحة بالحسن. donc هذه الكرهبة نتاع C3 فيها 200 بالحسن، قلنا بالحسن جانا من تونس، C3 série 200. donc حتى احنا خلينا نمشيو لل Mégane هيفا، كرهبة Mégane deux classique، كرهبة 122. اكيد مش نشوفوا معنا احمد. صباح النور. صباح النور احمد. شنو احوالك؟ شنو احوالك خويا؟ او كي série نتاعها 122 هيفا، كرهبة مزيانه زاده. كيف كيف، نظيفة نظيفه. شنو احوالك؟ شنو احوالك خويا؟ صباح النور، صباح النور، لاباس؟ خويا منين؟ من صفاقس. ولد صفاقس. الكرهبة هذه Mégane deux classique، قداش؟ من عام 2006. من عام 2006. من عام 2006. عام 2006. ماشي 199. قداش طلب فيها؟ 200000. قدام نشوفوه كان خلينا 5 chevaux. قداش طلب فيها يا نور الدين؟ انا مش شوف قداش طالب فيها خويا. قداش؟ 16 ونص. 16 ونص، 16 ونص. عطوني 13 ونص. 16 ونص، 3 ملايين معناتها. 3 ملايين. 3 ملايين. donc هذه كرهبة 16 ونص. 16 ونص زاد Mégane هيفا، Mégane deux classique. الكراهب هذوما هما اليوم في سوق الكراهب بال C3. اللي طالب فيها 30 مليون وعطاوه 25 مليون. كيف كيف زاد الكرهبة الثاني هذه، الكرهبة ال Mégane deux classique اللي طالب فيها 16 ونص وعطاوه 13 ونص. زوز كراهب هذوما هما اللي اخترناهم اليوم هيفا في سوق الكراهب. donc نجمو نقولوا، خاصة خلينا نحكيو على اللي موجودة. نعطيوك الخط بعد شوية كيف نسمعوك بعد لحظات في ال marché كيما تعودنا في صباحنا week-end على الكيف. الخط pour le moment الباهي راوجي، تلقاو tout de suite في الاخبار flash news. ديوان FM.